ماشي طيب. اها برافو. شفت النطة؟ شفت النطة؟ يا واجد هلا انت بتلم وزة حواليك، ايه اللي بتعمله ده؟ حلوه النقطه دي. حلوة؟ ايوه. يلا وريها لي، شوفها تاني. لا شوف ايه اقلد يعني؟ اه هقلد مين؟ ده هو اللي هيقلدني يا اخوي. وحياة لا خليك تطف عليه. طيب ماشي، وما هنطش غير لما تطف عليه. مالكش دعوه بس هبقى طف بعدين. طف طف طف. انت تنف كمان مش طف. خلصني. تعرف الحاجه الوحيده اللي هغفرها ايه؟ ان الواد ده فيه شبه مني. نهار اسود ومنال عليك. يلا انزل الميه. عيانين وجايين تلعبونا ولا ايه؟ يا اوعى اوعى ايه شوف دي وشوف دي يا نهار اسود، دبشه واقعه في ترعه.